الثاني؟ لا، بالبداية مبروك الى كل معني بنادي الطلبة، من ادارة، من كادر تدريبي، من لاعبين، من جمهور. مباراة طلعت نظيفة. شوف انا اعتبر على الجمهور، اكو شخصين انظلموا، من انظلموا بعد الفريق ما توفق، اللي هو احمد ووسام، اللي عاقبوهم. على كل زورائي يحب الكيان والشعار يسوي اليوم تاك الى وزير الداخلية. هل وزير الداخلية عايف الارهاب وعايف الشغلات المعنية والامنية وملتهي باحمد ووسام؟ والله ثم والله اذا لديك قدره على الناس فلا تنسى قدره الله عليك. شوف هاي الله مقالبها تراب، من انت ظلمت بشر، ها شوف الله شلون عاباك. خشبه وانأكلت من الارض، بعد ما تتعالج، ما تتعالج. فريقنا بالبداية اذا تريد تصحح الزوراء يرجع الزوراء، تقيلون الادارة بالكامل، شلع قلع الادارة، بعد ما تطون، بعد ما تطون، عيب عليكم. هذا الجمهور من يحضر وتخذلونه، حتى لو مطرت علينا الدنيا، حتى لو تراب، ها لابد ان يجي يوم تنقلعون وتمطر علينا خير، من تروحون تمطر علينا خير. فعلى جمهور الزوراء والمنافقين، والله ذا بيكم زلمة خلي يواجهني. من هم المنافقين؟ جماعة الVIP بالاسماء. من هو؟ من هو؟ من عديها، من ظافرها، من حيدر عددهم، كريم رزاق، من ستار الكعبي، من غيره، ما اخاف. تدري ليش؟ لان انا زلمة ما اخاف. تدري ليش ما اخاف؟ انت لسان جمهور الزوراء. انا لسان جمهور الزوراء ومنتخب من قبل جمهور نادي الزوراء. من الجمهور يقول لي ما تطب هنا. ذاك الوقت البارحة رحنا وشجعنا وآزرنا وسوينا، ماكو فريق، ما بي بديل، ما بي بديل، ما يصنع فارق، ما يصنع فارق. بقوا هم قاعدين، وذول الرياضيين، الرياضيين هذا شو يقول؟ احسن ادارة دارت فلاح حسن، يقول لك ما كنت يشغلني، استفاد من مرحلة 20 مليون و30 مليون. يا ولد عيب عليكم، عيب. فلاح حسن نجم ايه؟ مارادونا، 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 اكو اعظم بعد من مارادونا والعظمة لله. بالتدريب فشل، ما نجح اداري. ما يا اخي انتم تعبتوا 12 سنة صار لكم، 13 سنة عمي، احنا كاتلين من عندكم احد؟ جمهور الزورات وكاتلين احد من كافي. انا هسه جاي احكي هذا لسان الجمهور، واي واحد راح تحاكي نفس الحكي. عمي استقالوا وطلعوا، ترى باعوا، خاف من 70 بوزير، وهاي هو الوزير هم يدوم. لو دامت لغيرك ما وصلت اليك، لو دايما لغيرك ما توصل لك. جايتكم لعبات صعبة، مباريات الكاس، اعرف الجمهور بقى اخر امل الى الكاس، جايتكم مباريات يا كاس، جايتكم الكاس، كاس انت ويانا حبيبي، حبيبي احنا رياضيين. الكاس انت مع القوة الجوية، القوة الجوية عنده 11 لاعب اساسي وعنده 20 لاعب بديل، والبديل احسن من الاساسي، والبديل ماكو هيجي، ماكو هيك عقلية. جاب حيدر عبد الامير مع احترامي اليه، طلعوه زاخو سوء النتائج. جاب رحيمه، رحيمه مساعد، جاب هشام محمد مساعد، شو يسوون؟ يعني بس امتصاص زخم الجماهير. وشنو الجمهور؟ الجمهور اذا رياضي مع احترامي لهم يوقف يضامنون، يصيرون ايد وحده، ايد وحده. ما دام اكو لوقيه تقعد بالVIP، ها؟ احنا معلومة سيارتنا مطلوب الا كتاب من النادي، وعليش عمال اطبب سيارتي؟ انا اروح انزل راسي وراس جمهوري، اروح اتوسل بكم على مود تسوي لي كتاب اطلب سيارتي، اذبها بالجراج. على شنو اذبها بالجراج؟ وشافوني جمهور الزوراء اليوم، ها؟ اجيت بتاكسي ويا عصام وجيت اتمشى من هناك من السريع اللي جاي، وما اطخ راس، بس انتم الهيلقيه والله كابتن، هاي لسان الجمهور. سند، احنا سند. الهيلقيه اذا ما تتضامنون ويا فريقكم ويا جمهوركم، لكم يوم اصغر مشجع لا تتفاجئون من يسيء لكم ويتجاوز عليكم، عيب. مبروك للطلبة، ادارة وكادر تدريبي وجمهور ولاعبين، وهارد لك لهذا الجمهور الوفي الغيور اللي بهاي النتائج يقبط ملعب. شكرا لكم.